اومليت من الاطباق الكتير هينه واحد يعملها بالبيت، بس مش كل العالم بتعرف تعملها. اليوم رح اعلمكم كيف تعملوا الاومليت بالطريقه المضبوطه. خلينا نبلش. بنبلش اول شيء بوعاء مثل هيدا، دايما البيض على مسطح جالس بنكسره كرمال لحتى القشر ما يفوت معنا لجوا. بمكسر يدوي بنبلش نخلط، وبهالمرحلة ما منزيد ولا ملح ولا بهار على الخليط. ليش؟ لأنه بيتحول لون الأومليت للرمادي، وهيدا شيء أبداً منه حلو للمنظر. وهلأ وقتها نتأكد إنه خليط البيض خلط كله سوا، مندور تحت الطنجرة، منزيد ملعقتين كبار من الزبدة، وبسباتشلا بنحرك هالزبدة كلها بس لحتى نتأكد إنه دابت. وأول ما نشوف الزبدة إنه بلشت تحمى، بنشيل خليط البيض نخلطه مرة أخيرة، بنحطه جوات الطنجرة، وبنكمل بالمكسر اليدوي خلط بهيدا الشكل. بتشوفوا كيف بتبلش تشد الأومليت. وهلأ بدكم كتير تركزوا معي، بدنا نشيل هالأومليت عن النار لفترة 10 ثواني ونرجع نردها لفترة 5 ثواني. ليش؟ لأنه ما بدنا الأومليت تشد بسرعة، وهيدا يلي بيخلي البيض يكون اوفر كوكت أو مطبوخ زيادة عن اللزوم. نرجع بنحطها فوق النار كمان لمدة 5 ثواني، وشوفوا كيف الأومليت مرة على مرة عم بتشد. منشيلها عن النار من بعد ما تكون إلى 5 ثواني على الغاز، نخلط، نرجع بنردها. بس شوفوا كيف هالتكستشر اللي طلع معنا. ما تفكروها انه البيض ما استوى، بس لازم يطلع معكم بهيدا الشكل، وهيدا التكستشر المضبوط للاومليت المضبوطه. هلا بنزيد بهالمرحله شويه ملح وشويه بهار، نخلط. وهلا باجيت معموله بالزبده بنحط فوقها الاومليت يلي حضرناها. بس شوفوا عملنا التكستشر لهالاومليت، بنحطها بهيدا الشكل. فينا نزينها بشو ما كان. انا هلا اليوم بدي احط لها شقف صغيره من السمون المدخن، وهيدي كتير بتلبق لهالاومليت اللي حضرناها. وفوقها كمان شوي من الاعشاب الخضره او الدل اذا بحال عندكم. بنحط باقي السمون على جنب، وما بننسى نقطة صغيرة من زيت الزيتون بهيدا الشكل. وشوفوا ملا طبق اومليت بيخلص معكم بأقل من دقيقتين. طريقة تانية لحتى نحضر البيض، كمان 4 بيضات بقلب وعاء، كمان بنبلش نخلط فيهم بهيدا الشكل. مثل ما قلنا ما بنحط ملح وبهار بهالمرحلة. مقلية بنشيلها بنضوي تحتها، بنزيد عليها كمان ملعقتين كبار من الزبدة. من بعد ما تكون الزبدة بلشت تحمى، الخليط البيض بنحطه فوق الزبدة بهيدا الشكل، وبنبلش كمان بالسباتشلا لجوا بهالشكل. شوفوا كيف بلشت عم تاخد الحماوة على البيض وتبلش تشده. ونحن بدنا نجرب نفوت البيض كله من برا لجوا بهيدا الشكل. بنكمل من برا لجوا كل ما تشد معنا. اول ما تبلش تشد معنا وما بنشوفها بقى سايله للاومليت، بنجرب نحركها من كل الاطراف. بهالوقت بنحط لها ملح وشويه بهار، وتطلعوا معي منيح. بالمقلية بنبلش نبرم فيها بهيدا الشكل، وهيك وقت تبلش تضب على بعضها بننقلها على الصحن بهيدا الشكل. أكيد ما بتزبط بلا بندورة مع هالأومليت مثل ما دايما معودين عليها، وشوي من الخضار حدا، كمان شوية ملح، شوية بهار، شوي من زيت الزيتون. ولحتى تكمل معنا
فوق الأومليت شوي من الزعتر يلي مشهورين فيه نحن لحتى تعطيها النكهة الرائعة. وهيك بيكون عنا مثل ما شفنا طبقين من الأومليت نبلش فيهم الصبح لحتى يكون نهار معنا متكامل.